السلام عليكم، بخير هانيه، كلشي مزيان. المهم اليوم غادي نوريكم كيفاش تصايبوا ال maillot ديال ال frein اذا كانت الرويضه ديالك قاصحة كدور ثقيلة ولا. باش تاكد من هاد المسائل هادي، كتكون ال maillot اللي كتقلبو كتلقاه سخون ولا ال disque ديال ال frein كتلقاه سخون، وال défaut فين كيكون بالنسبة هاد ال maillot ديال ال frein هو هذا. soit كتكون عندك الرويضه ديالك غادا ثقيلة. بالنسبة للموتور، الا كان سميتو، الا كانت الرويضه ثقيلة راه كاين اسباب بزاف، ولكن من الاسباب هذا السبب هذا اللي غادي نوريكم. وبالنسبة للموتور، اهم حاجة في الموتور راه هو الروايد ديال الموتور. الا ما كانوا ثقال بحال اللي 20 30% ديال الموتور كتكون ناقصه في ال tirage، الموتور ديما مخنوق، وفي نفس الوقت ياكل l'essence، بزاف ديال العوامل. المهم احنا حيدنا هاد ال plaquettes ديال ال frein هما هادو، هاد ال maillot ديال ال frein هو هذا، حيدناه كامل باش نشرحوا لكم مزيان. هما الديفوات، كاين ديفوات بزاف، ولكن غنوريكم واحد ال défaut من الديفوات. المهم اول حاجة نحيدو حنا البلاكيطات ديالنا بعدا، هو اول حاجة البلاكيطات كيتحلوا ساهلين، عندهم واحد جوج بولات تيبو خمسه، كتكون كتجبد الاول الخف هذا، الخف هذا حتى هو، هما هادو. الا بغيت تحيد البلاكيطاج، انت الا بغيتي تبدل البلاكيطات ديالك عاوتاني راه ساهلين، وراه كاين في القناة نيت، راه كاين في القناة كيفاش تبدلهم. راه هاد جوج بوناش هما اللي كيشدوهم. صافي، حيدنا الاول، حيدنا الثاني هو هذا. اذا غنحيدو حنا البلاكيطاج ديالنا هما هذا، الاولى الثانية. احنا حيدنا البلاكيطاج. اول حاجة غنحيدو هاد السيبوره ديال ال maillot هادي، نحلو هاد ال boulon هذا باش يبان ال défaut مزيان. هادي كتحيد ساهله، كتحيد بحال هكا. صافي، هي جبدناها السيبوره ديال الموتور. اذا الا لاحظتوا هنا مزيان، اشوف بيستوناج كي دايرين، بيستوناج كي دايرين مسديين. اذا البيستون هذا راه يتشد ال frein راه غادي يخرج، ولكن ما يدخلش. اذا ديما فيما غيبقى خارج غيبقى يقيس مع ال disque. الا بقى يقيس مع ال disque، اذا الموتور ديما غيبقى غادي مخنوق، وفي نفس الوقت ال disque كيقيس ديما مع البلاكيطاج، حيت هاد البلاكيطاج كيكونوا بحال هكا. اذا هاد البيستون هذا كيدفع البلاكيطاج باش كيشدوا ال disque. اذا هذا ديما يبقى دافع ال plaquette، غتبقى تقيس مع ال disque. الا بقى تقيس مع ال disque، الموتور ديما غيكون غادي مخنوق، وفي نفس الوقت كتلقى ال disque ديما سخون. اذا ال disque كيبقى يقيس ديما. الدور ديال هاد البيستوناج هما كيضربوا وكيرجعوا لبلاصتهم، اذا كيخرجوا وكيرجعوا لبلاصتهم. اذا كاين هذا ال carter هذا خصك تحيدو، هذا ال carter كامل خصك تحيدو. كاين واحد produit ديال الصدا تقدر تشريه وترشو وتغسلو مزيان، وبلا ما تحيد البيستوناج، حيت البيستوناج الا بغيت تحيدهم تنيطويين كاملين غتحيدهم، راه تجرهم كيتحيدو. وكاين واحد ال joint في الوسط خصك ما تقيسوش، راه كاين في الوسط ديال البيستون هنا واحد ال joint كاين داير في الوسط، هذاك خصك ما تقيسوش، حيت هذاك هو اللي كيشد الزيت باش ما يخرجش. الا قستي ديك ال joint بقات كتخرج الزيت، ال frein ما يشدش ليه. المهم ما تحتاجش تحيدهم، غتشد ال frein واحد شوية بحال قلتي بحال هكا تشد ال frein. انا نحاول نشدو وشوفوا نتوما هاد البلاكيطاج شنو غيديروا، غادي يخرجوا. ها انت دابا تشد ال frein، غتشوف ديك ال plaquette كتخرج، ها هي خارجه. المهم غتزيد تخرجهم واحد شوية مزيان، حيت كتشوف هادشي هنا نقية الداخل كتكون نقية، الصدافي كيكون في هاد البلاصة هادي. غتخرجهم، اما تاخذ واحد produit ديال الصدا غديرهم وتغسلو مزيان، او غدير واحد شوية ديال l'essence وكارطه ديال الماء، كارطه ديال الماء ديال ال zéro تكون ما تكونش حرشه، ميته ديال ال zéro، وتحكم مزيان. المهم تحيد هاد الصدا هذا مزيان، وديك الساعة ال frein ديالك غيولي مزيان، وغيبقاو يرجعوا البيستونات لبلاصتهم بواحد السهولة، وما يبقاش هذا المشكل هذا. حيت هاد الاخوان كيكون ديما كيقول لك الموتور غادي مخنوق، الموتور ما كيمشيش، الموتور صاحبي راه احسن من ديالي. راه التويشيش بحال هادو راه هما اللي كيديروا المشاكل، راه حاجة بسيطة بحال هادي راه كدير لك مشاكل. وهادي باش تاكد منها تقلب غير ال disque ديالك، الا لقيتيه سخون اذا عندك البيستولات ما كيرجعوش لبلاصتهم. وكان معكم خوكم شفيق، والسلام عليكم، الله يسخر الجميع. بالنسبة للمونتاج راه كما حليتي كما ترجع، ماشي شي حاجة. السلام عليكم، الله يسخر.